تحمل مسؤوليتي للدولة اللي هي بشكل من الاشكال متواطئه معها. اوكي، صارت الحادثة هذه في شركة مصر، شركة الريال المصريه، فهمتني؟ والدولة تكفلت ل les adhérents بفلوس. اوكي، donc لهنا المسؤولية الاولى والاخرى للدوله. بشر، تفهم فيه، n'importe qui، تفهم فيه، quel que soit niveau culturel نتاعو، ديما يبقى مستوى العباد متفاوت في الثقافه. فما جهل وفما الكذا، والتونسي راهو يطمع. لا لا، سامحني، حتى المثقف حدث. اي بالضبط، اي نحكيو. فما des juges. نحكيو، فما des avocats، فما كذا، فما بوليسيه، فما كذا. ما تقولش. 7000 بوليس، 7000 بوليس. كلها انا اخويا. داخلية، محكمة، بنك، اللي تتصوروا في بالك. هذه يا خويا résultat مخلفات بتاع كذا. وين الدولة؟ يخدموا في البنوك ويجوا يصبوا. وين الدولة؟